Bonjour mes élèves. Donc, de retour, on a choisi un examen national 2003 session normale pour bien expliquer la variable aléatoire dans le chapitre de la probabilité. المتغير العشوائي. Donc, on a une urne contenant 8 boules. D'accord? On tire d'une manière aléatoire et simultanée 2 boules de l'urne. On va calculer la probabilité des événements suivants. Donc, on note bien que le tirage est simultané, bien sûr aléatoire et simultané. Donc, on va travailler par la combinaison. L'ordre n'est pas important. Donc, nous avons le cardinal oméga ou le wool. Donc, tout le temps, on commence par le cardinal oméga, l'ensemble des possibilités qu'on peut avoir dans l'exercice. Donc, on tire 2 boules parmi 8 boules. Donc, C2 de 8. Yeah. Vous allez calculer C2 de 8. Allez, ça fait comme 28. J'ai déjà préparé le calcul pour ne pas perdre du temps. Donc, je me suis cardinal de A. Cardinal de A. Je vais être cardinal de A. Donc, les deux boules ont la même couleur. Les deux boules ont la même couleur. C'est-à-dire, soit on va tirer deux boules qui sont blanches, soit deux boules qui sont blanches, ou deux boules qui sont noires. Un événement très simple. Deux boules qui sont blanches. Donc, on a une boule qui est 6. Donc, C2 de 6. Plus C2 من أصل les noirs اللي هما 2 ياك ندير probabilité de annihilation. Donc probabilité de A c'est cardinal de A sur cardinal oméga. D'accord? Cardinal de A, j'ai déjà calculé P de A on a les combinaisons. 4 sur 7. D'accord? C'est le calcul du cardinal de A. C'est de 6, c'est de 2. Et là, 28, il va vous donner 4 sur 7. D'accord? Le premier événement. Donc les deux boules ont la même couleur. Soit deux boules blanches, soit deux boules noires. Deux boules blanches, donc c'est de 6, c'est de 2. Très bien. Mais 12 l'événement B. Le produit des deux nombres affichés sur les boules tirées est nul. Donc, là, cite les deux boules. Il a les nombres qui sont affichés sur les deux boules et après, il y a le produit qui est nul. Donc, automatiquement, je vais boule. Il a cité les deux boules, on a 0, 0, alors automatiquement, 0 fois 0, c'est nul. C'est bien, donc il y a donc, 0, et 0. Deux boules, بجوجهم الاولى فيها 0 والثانيه فيها 0 ou bien il existe حاله اخرى زينا لي دو بول لقينا وحده فيها 0 ولقينا وحده فيها ان اوتر نومبر ماشي 0 مزيان حيت 0 في شي عدد ماشي 0 هي 0 دونك 0 0 بار ياك شي عدد اخر من غير 0 مزيان ياك هادو هما لي دو كا اللي عندنا très bien donc شنو هي كاردينال دو بي cardinal de B جوج زروات شحال من زرو عندنا 1 2 3 4 4 ديال لي زيرو دونك غنهز جوج ديال لي زيرو من اصل 4 بلس سي واحد ياك عارفين كنخدم لا كومبينيزون حيت عندنا سيمولتاني داكور 0 1 دونك غنهز واحد من اصل 4 زروات دونك سي واحد من 4 fois لا بول الثانيه سي واحد من اصل هادوك لي بول اللي ما فيهم الزيرو دونك 1 2 3 4 دونك مرة داكوغ دونك نجي نحسب لا probabilité de B اللي هي cardinal de B sur cardinal oméga غتحسبها vous allez trouver 11 sur 14. D'accord? Là, on arrive à notre
partie essentielle اللي هي la variable aléatoire. اسمعني مزيان. On désigne par x la variable aléatoire qui associe chaque tirage à la somme des nombres affichés sur les boules tirées. اسمعني. هنا هذا المثلث العشوائي شنو بغا شنو طالب مني؟ طالب مني غير هذوك لي نومبر اللي افيشي. مزيان شحال لا صوم ديالهم؟ اشنو هما الامكانيات اللي غيكونوا عندك؟ بعدا راه كاينين بزاف ديال الزاروات. يعني اول حاله كنسمي هنايا لي فالور كو بو بروندر اكس. اول حاله نقدر نهز دي بول ونجمع لا صوم نلقاها زيرو. إلا زيد زيرو زيرو، إلا زيد جوج زيروات لا صوم غادي تكون زيرو. كاينه حاله اخرى ديال نقدر نهز هذوك لي دو بول نجمع لي نومبر كي سون افيشي نلقى غير نجمع ندير باغ اكزومبل 0 بلس 1. إلا زيد وحده فيها 0 وحده فيها 1 غادي نجمع نلقى شحال 1. كاينه حاله اخرى ديال غادي نجمع غادي نلقى 2. وكاين ان تخوازيام كا باغ اكزومبل الا درنا 2 مع 1 وجمعت غادي نلقى 3. دونك هادو هما لي فالور كو بو اكس بروند. اش كندير لهم؟ خاصني نمشي نصاوب لا بروبابيليتي كل وحده فيهم. يعني غنصاوب لا بروبابيليتي ديال لوغسك اكس ايكال زيرو ياك، وغادي نصاوب لا بروبابيليتي لوغسك اكس ايكال 1 ياك شحال كتساوي، وغنصاوب لا بروبابيليتي ديال لي بلاصه فين ندير لو طابلو. مزيان اكس ايكال 1 ايكال 2 ياك، وديال اكس ايكال 3. خصني نمشي نصاوب البروبابيليتي ديالهم نحللهم بعدا مزيان. اش كتعني بي دو اكس ايكال 0؟ هزيت الكواري لقيتهم بجوج زيروات باش مني جمعت لقيت زيرو ياك ولا لا؟ الا هزيتي الكواري ولقيتيهم بجوج زيروات اش كتعني؟ كتعني هزيتي غير من لي زيرو ياك، سي جوج من كا على هانت شوف هذا راه الكاردينال ديال اكس كتساوي زيرو على الكاردينال ديما ديال اوميغا. داكوغ، من بعد ما نبقاوش نكتبوها لي نخدمو نيشان. مزيان اش درنا؟ هزينا سي جوج من 4 ياك على سي جوج منين؟ من شحال؟ من 8. دونك هاد لا بروبابيليتي الاولى شحال غتساوي لينا؟ غتحسبوها غادي تلقاوها 6 على 28. هذه هي بي دو اكس ايكال 0. مزيان هذه الاولى سي بون. ندوز للثاني. بي دو اكس ايكال 1. واسمعني مزيان، هزيت حسبت جمعت وانا نلقى واحد. سيتادير شنو؟ سيتادير كو كاينه بول فيها زيرو وكاينه بول فيها 1. ميمكنش نجمع 1 مع 1 غتعطيني 2 ولا 1 مع 2 غتعطيني 3. دونك كاينه حاله وحده راه بول فيها الزيرو وبول فيها الان. داكوغ، اش كتعني اون بول فيها زيرو؟ انت راه زيتي وحده فيها الزيرو وحده فيها الان ضروري. هذا هو هذا لو كال. وحده فيها الزيرو سيتادير وحده هزيتيها من اصل 4 اللي فيهم الزيرو ياك، وهزيتي وحده من اصل شحال من وحده فيهم الواحد؟ 1 2 3. دونك 3 سور سي 2 من 8 ياك. غادي تحسبها وزالي تروفي 12 سور 28. هذه هي الثانيه. داكوغ، ندوز للثالث. بي دو اكس ايكال 2. هنا بي دو اكس ايكال 2. هنا غيكون عندي جوج ديال الحالات. اسمعني مزيان. نديرهم هنا. اسمعني، جوج ديال الحالات. سوا غنهز كرة فيها زيرو وكرة فيها جوج، حيت زيرو بلس جوج راه كتساوي جوج. دونك كرة فيها الزيرو وكرة فيها جوج. وكاينه حالة أخرى، نهز كرة فيها الرقم 1 وكرة فيها الرقم 1. ملي غنجمعهم 1 زائد 1
غتعطيني جوج، يعني غنهز وحده فيها الرقم واحد ووحده فيها الرقم واحد، يعني بصيغه اخرى غنهز جوج من اللي فيهم رقم واحد. دونك كاين جوج ديال الحالات، اجي نديرهم بجوجهم. الاولى وحده من اللي فيهم الزيرو، وحده جوج ثلاثه اربعه، اربعه. الثانيه اللي فيهم دو، شحال اللي فيهم دو؟ كاينه غير وحده، دونك سي واحد من واحد، او بلوس غنهز جوج كواري من اللي فيهم ان، واحد جوج ثلاثة، سي جوج من ثلاثة، مزيان، على سي جوج من 8. ونكتب الريزولتا، ياك نكتب الريزولتا. بي ديال اكس كتساوي جوج، كي ديجا بريباري، سي 7 sur 28. D'accord? P de x égale 3. P de x égale 3. اش كتعني؟ كتعني حاجه وحده، هي هزيت وحده فيها الرقم جوج وحده فيها الرقم واحد، واحد زائد جوج غتعطيني ثلاثه. ما كاينش شي حاله اخرى، ما يمكنش يدخل معاهم الزيرو، الزيرو دخل مع الان غيعطينا ان، الزيرو دخل مع جوج غيعطينا جوج. دونك غنهز هاد الحاله هادي، غنهز وحده فيها الرقم واحد والاخرى فيها الرقم جوج. دونك هي سي ان اللي فيهم رقم واحد شحال؟ 1 2 3. دونك سي 1 2 3. Et une boule a des boules portant le nombre 2. Et moi je une boule, il existe une seule boule. Donc c'est 1 de 1 sur C2 de 8. D'accord? Je l'ai déjà préparé aussi. Regardez, 3 sur 28. Kenji. D'abord, il y a sous forme de questions. À vérifier que P de x est 0 égale à P de x1. Il faut donner la loi de la probabilité. Donc, loi de probabilité qu'on dit sous forme d'un tableau probabilité. Il y a quelque chose qu'on dit fait. كندير xi، ياك شحال من حالة؟ 0 1 2 et 3، ياك وكندير هنا p ديال x ملي كتاخد لا فالور دو xi، p ديال x كتاخد لا فالور دو 0، p ديال x كتاخد 1 2 et 3، وكنكتب هادوك لي فالور اللي عطاوني. P ديال اكس 0 شحال عطاتني؟ 6 على 28. ديال 1 il nous a donné 12 sur 28. ديال 2 7 sur 28. ياك ديال 3 sur 28. باش تتأكد بأنك ما غلطتي حتى في شي قيمة خاصك تجمع هادو وتلقى هنايا 1. اجي نجمعهم، 6 و 12 18 و 7 هي 25، 3 28 sur 28 سي 1. دونك كنا مع لا فاريابل الياتوار بيان المتغير العشوائي. نتمنى تكونوا فهمتوه، وشكرا والى اللقاء المره المقبله ان شاء الله.